ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم لاباس. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم مشترياتي اللي كنت شريتهم مده من اللي شريتهم، وبغيت نحط لكم la vidéo ما كتبش ربي، ومن بعد زدت شريت حوايج خفاف. هذيك هي قلت جات سوا سوا نزيد نحطهم لكم مع المشتريات الاولين وهكا ندير لكم فيديو. قبل ما نبداو في la vidéo ما تنساوش الصلاة والسلام على رسول الله. عواشركم مبروكه خياتي، وان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا. اللهم اهل علينا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين. وكما على بالكم خياتي احنا الجزائريات toujours فينا هاد الطبيعة، كي يجي رمضان نشرو المواعن فعلا رمضان، ماشي شرط حاجة غالية، يا لو كان يربي غير حاجة تاع بلاستيك ونفرحوا بها، وكل وحده ومقدورها. وكما على بالكم داخله مع ال ménage تاع رمضان. هذه هي خياتي، بغيت نشارك معكم مشترياتي. نبدا معكم اول حاجة كنت شريت هذا ال mixeur. هذا ال mixeur صراحة ما شريتهش هذا شحال، شريته غير هاد السمانه التالية، كان ناقصني ونحتاجه بزاف. بالنسبة لهذا فيه les couleurs blanc وال bleu وال gris. انا كنت شريت هاد ال bleu كما قلت لكم نحتاجه بزاف وما كانش عندي، ما كان عندي واحد وخسر لي على هذه اللي كنت محتاجته. وشريت هاد الكسرونات عجبوني بزاف وفيهم هذيك العفسة تاع كي تجوا تفرغوا كما راكم تشوفوا فيها. وشريت هاد السكريه الصغيرة كما قالت لي بنتي cute، انا صراحة عجبتني في البلاح تاعها تتبلع غاية، جاية شابه كما راكم تشوفوا. وشريت هذه اللي ترابي، وكما هاد الطبسي عندي مده ملي شريته و jamais حطيت فيه. كما راكم تشوفوا هذاك الوقت كانوا دايرينه 30 mille ومن بعد داروه 21 mille، جاي نجمه وهلال. وشريت هاد بلاستيك ولا toit série تاع الطابله. هادو les verrines ولا les ramequins ولا les moules ولا كل واحد كيفاش يقول لهم، هادو 6 كما راكم تشوفوا فيهم، ويجوا معاهم البلاع تاعهم، ديروا فيهم تحليات ولا ديروا فيهم تيراميسو ولا ديروا فيهم شحال من حاجة. هادو تاني كنت شريتهم هذا شحال، كنت ناوية ندير فيهم وصفه ونصورها معكم وما كتبش ربي، ومن بعد قلت نخليهم رمضان. ولبنياتي كنت شريت لهم هاد المغرف مع الفرشيطه، فيهم هادوك الميكيات سبونج بوب والاخرى كان فيهم دبدوب بالخوف يتمحاو كيما على بالكم مع الغسيل وكاع. شريت لهم هادو زوج، وشريت هادو زوج تاع les boîtes، ما بغيتش نكثر صراحة راهم عندي، قلت غير هادو زوج يكفوني. وتاني هاد ال service اللي عجبني بزاف كما كنتم تشوفوا la couleur تاعه جاي noir بال beige، هذا كنت خلصته 45، كانوا دايرينه برومو. قلت ان شاء الله ندير فيها هكا jus ولا البن ولا الماء ولا مع هادوك الكيسان. فيهم شحال من couleur، انا كان عجبني هذا noir بال beige وفيها ال rouge بال beige وال rose بال beige و beige كاع، هادو هما les couleurs اللي كانوا فيها. والحاجة اللي مهبلتني صراحة ما على باليش est-ce que غير انا ولا كاع نتوما كيما هكا، المغارف صغار يتودروا لي ما نلقاهمش، دائما نشري منهم ونعاود ما نصيبهمش. وشريت هذه اللي نحط فيها ال plat تاع الكغاتا ولا هكا ال cafetière ولا l'essentiel حاجة حامية. وشريت هادو les ramequins تاع ال flan، ما بغيتش هادوك المحلولين اللي رانا موالفينهم، عجبوني هادو لخاطر على بالكم مع رمضان وكاع الفريجيدار يتعمر ب les boîtes بالماكله بكل شيء، سما قلت هادو يساعدوني ندير وحده فوق وحده، و même جايين شابين ومتقين. هادو 3 ب 30 mille. كنت شريت هاد la couleur في الغوج. بالنسبة les couleurs اللي فيها هنايا نعت لكم 30 mille، فيها ال rouge وال mauve وال bleu. انا كنت شريت الغوج وشريت ال bleu، ندير فيهم ان شاء الله محلبي ولا flan. وشريت هادو زوج كيسان، هادو عجبوني بزاف، بغيتهم ال panaché ولا هكا عفسه. انا كنت شريت 3 ما كتبش ربي، واحد كان تكسر لي، معليش كيما يقولوا تكسر الشر معاه، مادامها تصرف على الراس مادامها لاباس الحمد لله يا ربي، كل حاجة من عند ربي مرحبا بها والحمد لله. هذاك الزاوج. وشريت هذا plat صغيرون، قلت ان شاء الله في السهرة ولا هكا نحط فيه كاس تاع قهوة مع طبسي صغير تاع قلب اللوز ولا هكا زلابيه. وشريت هاد التفاحة هذه قلت نحط فيها ان شاء الله les quiches هكا ومملحات. وشريت هاد السرابيت تاع الماكلة كما راكم تشوفوا فيهم ماشي كبار بزاف وماشي صغار، شريتهم في هاد la couleur gris بال noir. وهاد الصفايات 3 هنا كما راكم تشوفوا صاي بداو يدابزوا، كل وحده راهي ترفد في حاجة. وهادو زوج كيسان ما بغيتش نشري منهم بزاف، شريت غير زوج ليا وللزوج. بغيتهم هكا كيما راكم تشوفوا، كيما هكا نحط فيهم قهوة كحلة. هذا هو الكاس خياتي اللي قلت لكم كان تكسر لي. وشريت هاد الطبسي كيما قلت لكم، كاين بزاف مشتريات راني شريتهم هذا شحال. كيما هاد الطبسي déjà في الوصفة اللي قبل في الكيكه كنت حطيتها معاكم، وهادو les ramequins تاني كنت شريتهم هذا شحال. واحد الاخت سقساتني، بغيت نعطيك معلومة برك في هادو les ramequins، كي تشري اقراي اللي يكونوا البلد المنشئ مصر، هادوك يستحملوا الحرارة. هي هكا انا سمعتهم قالوها، و c'est vrai انا عندي زوج وللزوج مخدومين في مصر، و c'est vrai يستحملوا الحمان. وكنت شريت هادو الغرافات تاع ال cœur، صراحة بغيت نشري منهم اكثر mais ما بقاوش، dommage شريت غير هادو ثلاثة. هادو تاني عندي شحال ملي شريتهم. وهذا هو ال service تاع رمضان اللي غادي نحط فيه ان شاء الله. ان شاء الله كما قلت لكم خياتي يدخل علينا بالصحة والهنا، ومعليش اللي ما شراتش، المهم تكوني مهنية ومرتاحه وبصحتك الدنيا وما فيها. هذا الشيء الا كان عندك، الا كان كي قال لك كنتي مفضلة مكتوب وشريتي به صحة وصلاح، ما كانش عندك معليش يجي النهار وين تشري. ماشي شرط غير في رمضان، انا ناكلو كل يوم، ماشي غير رمضان اللي ناكلو فيه. هاد ال service خياتي كنت شريته عندي 4 شهور من اللي شريته. صراحة انا كي دخلت عجبني، هذاك هو اللي attirani كي انا كي الزوج، وقلت والله غير غادي هاد ال service مازال يدير حاله و c'est vrai. ومن بعد كي قرب رمضان وقعدت نخرج ونشوف كان غير هو. بصح صراحة les prix كانوا لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي انا شريتها ب 10 mille ولات 15 mille، اللي شريتها ب 15 mille ولات 20 mille، وشريتها 20 mille ولات 25 mille. وكاين الحوايج اللي ولاو حتى ل 25 mille حتى ل 35 mille، صراحة زادوا فيهم بالبزاف. وهذاك الوقت ندمت، كنت باين نشري اكثر من لا غالب، شريت غير هادو. قلت من بعد ان شاء الله من بعد رمضان الا عاودوا طاحوا نزيد نكمل. هنايا كنت شريت بالنسبة للطباسه تاع الفلفله والحلو كنت شريت زوج، تاع التمر كنت شريت واحد، تاع البوراك كنت شريت زوج، وهادوك المغروفين اللي نديرو فيهم الجوازات كنت شريت 4. هادو تاع الحلو ولا فلفله كنت شريت غير زوج. سبب من كل حاجة شحال شريت. والغرافه تاع الحريره كنت شريت 6. هادو اللي قلت لكم نحط فيهم هكا بوراك ولا كاش غاتا ولا، شريت منهم زوج. وشريت هاد القصعه، قلت ان شاء الله في رمضان ندير فيها السفه ولا ندير فيها المطلوع، عجبتني بزاف وجاية solide. هذه نهار اللي شريتها كنت انا وماما وعجوزتي في 3 شرينا، وما شراوهم كبار وانا شريتها صغيرة على حسابي، وجايين شابه وثقيله. وشريت هادو زوج طباسه تاع البيتزا. وشي تاني هاد القرعة تاع الماء جاية بها بالبلع تاعها. وتاني هاد القرعة اللي كانت عجبتني بزاف كنت شريت منها زوج، عندي مده بغيت وحده ليا وحده للزوج نحطها عند راسي، mais dommage وحده كانت تكسرت، وهي كي تكسر لها الكاس صاي راحت، لخاطر الكاس تاعها كي يتهرس هو جاي بلاع وجاي كاس، تسمى كي يتهرس لكم تبقى غير قرعه وحدها ما غاديش تصلح. قلت معليش هكا ونخليها نعمر فيها الماء. كما راكم تشوفوا جاية صغيرة ماشي كبيرة بزاف، هذه تساعدكم تحطوها عند راسكم. هذه كنت خلصتها 35 mille. كانوا هادو هما مشترياتي خياتي، ان شاء الله يدخلوا علينا بالصحة والهنا، وربي يفرحكم ان شاء الله باش ما تمنيتو. مبقى لي غير نقول لكم مع السلامة في امان الله، الى فيديو قادم ان شاء الله. قال لنا ربي، قال لك اسمع، اي حاجة تحوس عليها راهي عندي، اي حاجة تحوس عليها راهي عند الله. قالنا وإن من شيء راكم تحوسوا عليه انتوما إلا عندنا خزائنه. واش معناتها؟ أروح ربح ملاحة معايا، أروح لعندي، أروح لعندي، أروح معايا، أنا كل شيء عندي، حياتك راهي عندي، رزقك وعندي، السعادة تاعك عندي.